قالوا لي علاش درت هاد اللقطه. الناس ما كيفهموش. راه الا كنتو كتفهموا راه غتفهموا، ما كتفهموش غندير لكم. الحبس شحال عنده من باب؟ عنده الدخلة منها الخرجه، كي دخلتي كتخرج. اول مرة غنشوف الحبس عنده جوج بيبان. الناس ملي كيخرج، الا كانت هي الماكلة كتدخل مع المساجن، الا كانت هي الموالط كتدخل مع المساجن، لا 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 لا، لا. اي حاجة كتدخل من الدخلة ديال الحبس. عنده باب وحده ماشي جوج، اللي تدخل منها تخرج منها. اول مرة نشوف الحبس كيخرجوا من اللور. منين نقزات الحيط؟ راه قلنا لكم خرجت شحال هادو، ما تيقتونيش. الا كتدخل مع المساجن، الا كانت هي الموالط كتدخل مع المساجن، لا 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 لا، لا. اي حاجة كتدخل من الدخلة ديال الحبس. عنده باب وحده ماشي جوج، اللي تدخل منها تخرج منها. اول مرة نشوف الحبس كيخرجوا من اللور. منين نقزات الحيط؟